السلام علیکم پیارے بچوں، آج ہم پڑھیں گے پانچواں کلمہ استغفار. استغفار من توبہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطأ سرا او علانية واتوب اليه من الذنب الذي اعلم ومن الذنب الذي لا اعلم انك انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.